اليوم الأربعاء، اليوم الجمعة 24 ماي 2019. من بعد ما حيت واحد الوقت شي شهر هادي ما كانش عندي البورطابل باش ندوز لكم لي فيديو. انتم كتشوفوا دابا الفرصاده ديال الدار، يعني درت واحد العمليه ديال التنوات وعمرتهم بالتيرو وزرعت فيهم الفلور وعلقتهم حتى في لي بو، لي فلور معلقين في لي بو. انتم كتشوفوا يا ديفيرونت فلور، هادي لي بيتينيا، وفي الارض كاينه لي كوسموس، وكاين ليو دو بوات، وكاين ليو دو داند، وكاين طاقات لا روز داند، ولي كريزونتيم. لي كريزونتيم سي اون بلونت فيفاس، كيديروها دابا مازال ما غاديش دير لا فلور حتى نوفمبر، عاد غادير لا فلور. لو بروميي نوفمبر كيديروها نصرا في القبور، اون بيل فلور. وهادي سي اون روز حرقتها وروبيكيتيها هنا وناط، هاهما داير لي روزيي هادي الوسط. وكلشي هنا غير بلونطاسيون سور بنو، لي بنو دابا نصبغهم وغادي ندير فيهم مسائل اخرى. كلشي كانوا دابا. وهنا لي بيتينيا معلق لي بو في السما. حتى لداخل لي بيتينيا معلقين في الحيط، ولي زيو دو داند ولي زيو دو بوات ولي كريزونتيم. وعليكم السلام، بخير. من بعد لي بلونطاسيون درت الروبيكاج ديال الزينيانا، هاهي غادي تشوفوها. ومن بعد حيت تكبر ودير لا فلور غادي نجيبها لكم فيديو اخر. وهنا لي كريزونتيم كولور جديده، بلانش، كولور بلانش وروج. انا دبرت عليهم من فرنسا باش عندي انا الفيولي، ودبرت على واحد البيي، وانا زلعته هنا باش يعطيني بزاف. وانا كنسقي. وهانتوما هنا في الداخل توتور دو فلور، لي بونسي، لي دو بوات، المفليي كيقول له جول دو لو، وبزاف ديال الانواع اخرين، بزاف ديال الانواع اخرين. نتوما كتشوفوا لو مفليي جون وروج، هذا الجيرانيوم، وهادو لي كريزونتيم، وهادو اون بيل فلور كولور روج فيف مع غوز فيف، تري جولي تري جولي. وهنا لي بونسي كولور فيولي. هنا لي بيتينيا، كاين البيتينيا اللي كيكونوا غير في الارض شويه ما كيديروش لابرونش، وهذوك اللي شفتو قبيله كادو بحال هادو اللي في السما راه كيديروا لابرونش هما في السما. وهادو سماوهم لو مو سيونتيفيك حيت كيديروا غير في الارض، لي سورفينيا، لي سورفينيا. ومعاهم زينيا جيونت مازال ما دايراش لا فلور بحال كتنوض. معاهم لي بيتينيا اوردينير. وهادشي كله واحد شاك إليمون من هاد لي بنو
فيه ديفيرونت كولور ديال ديفيرونت بلانت اي ديفيرونت كولور. حيت مرة تكون لا فلور فاني كنحيدهم باش ينوضوا الاخرين هانت. انا كنحيد لا فلور باش ينوضوا الاخرين هانت. الا خليتيها ما كتنوضش، ولا كان شي بلونط اخرى ما مزياناش انا كنحيدها. وهانت لي بونسي كولور جون مع ميليو مع لي سيرفينيا مع الجول دو لو. لو مو سيونتيفيك سي لو مفليي. وهنا لي بيتينيا والانتيريور ديالو كاين لي بيتينيا اللي كيطلعوا سميتو، وهما تحت ديالهم لي سيرفينيا مع لو يو دو داند اون فلور بدا كيدير لا فلور. لو دو داند بدا كيدير لا فلور. و اون في جينيرال ديال لو دو بوات سي اون بلونت فيفاس كيكون دائما كل عام كيسميتو، وغير تقطع لا فلور تجي لا فلور اخرى. وهذا لو يو دو داند. انا كان غادي يطلع بزاف ويجي لي بانسي قطعت له الراس الوسطاني باش يمشي على هما لي بو اون فلور سميتو وليها وكذا. بيتينيا لي زينيا جيونت توت كولور. كاينه اون اوتر بلونت اورتونسيا هي دايره لا فلور ومازال غادي دير لا فلور. اورتونسيا لي فلور فيوليت فلور روز والبيتينيا فوقها. كاين بليزيور بلانت. هادي بيتينيا في لي بو، وكلهم هادشي اللي شفتو مازال ما سميتو غادي كلشي غيتعلق هنا، وغادي يكون الحيط كله كوفير سميتو بروشانمون يكون كوفير بالنباتات بلي فلور. هذا ليو دو بوات. هو باش كتبت اسم الله هنا غادي نحاول نبين لكم شويه من اسم الله. هو سبحان الله سبحان. من بعد عندي شي تليفون اللي فيه الزوم كبير. الله مكتوب بدوك لي فلور ليو دو بوات. دابا يدير لا فلور وديك لا فلور شفتو قبيله ليها هو باش مكتوب بسم الله. الله سبحان الله.